okay اسمعوا، صاير معي عقدة. سبب العقدة هي هن نارين وماما. so انا عم ادور على شغلات للمطبخ يكونوا حلوين بنفس الوقت استخدمهم. في شغلات بحس ما رح استخدمهم. المهم شو بدنا بهالموضوع، نحكي بالطناجر. الطناجر اللي انا بدي اياهم، ماما عم بتكون ضدهم ونارين عم بتكون ضدهم، لانه في نوعية بلزق الاكل فيها وما له منيح للصحة و و و. فبدي طقم يكون stainless steel هيك. ايه، فهيك طقم. بس هي ليش ما لها كبسة من فوق عشان امسكها؟ شو رح اطبخ هيك؟ المهم فأتوقع مهمتنا اليوم انه ما ناخذ شغلات حبشتكلات، ناخذ شغلات هيك، لانه هدول مفيدين. لشو ما بعرف، ما تسألوني، ما عن جد ما عندي اي فكرة. بس حناخذ من هدول لانه هيك ماما قالت وهيك نارين قالت، واتوقع نارين اخذت من نعم. حبيت الخمرية، رح اخذ الخمرية اتوقع.